ترجع. لا صافي. لا، 20 يوم. 20 يوم. 20 يوم. ان شاء الله يعطيوها. يمشي معايا وليدي. يعطيوها شهر ولا 20 يوم، يعطيوها 3 شهور. باش الا جبنا غير شهير، شي عطاونا غير شهير في الفيزا، الله يجعل البركه. كتعرفوا خوتي خواتاتي ان اول مرة الفيزا ديال اول مرة كتكون صعيبه. تكون صعيبه. كتكون صعيبه، اصعب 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 فيزا هي الاولى. الاولى. من بعد كتولي كتسهل ان شاء الله. ما يكون الخير. ملي تلاقينا مع هذا الشاب هذا، قدم لنا بزاف د المساعدات. كتعرفوا نعيمه البدوية ساكنة بعيد في واد فاس، كنحشم نقول لسعيده البدوية ما قارياش، حيت هي راه قارية اكثر مني. لا حاجه. ولكن ويلي. هي ما عندهاش الوقت وما عندهاش الجهد باش الوقت اللي تتبع ما هذا كاين، الشيء. بصح. وانا راه كتعرفوا مراد. في قنيطره، يعني كنبقى نديبلاصا. راه جا من قنيطره على حسب هادشي وليداتي كيسبق على الورق. ودابا تلاقينا مع خويا محمد اللي غيقسم معنا الخدمة تا هو، وغادي يتعاون معنا ان شاء الله باش ناخذوا الفيزا ان شاء الله باذن الله. تبارك الله عليكم. تبارك الله عليك. مع السلامه، يلا وليدي، يلا وليدي. السلام عليكم اخوتي المتتبعين، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتو مع الصحيحه؟ اليوم كيف ما كتشوفوا راه ماما وعمي مراد جاو يقضيو شي شغال ديالهم، حيت راه غيمشيو لفرنسا ان شاء الله الا كتب الله سبحانه وتعالى. وكيف ما كتشوفوا راه متلاقاو مع واحد الراجل، الله يكثر خيره مسكين، غيتقاسم معاهم الشغال. وانتم راه حنا اليوم غاديين لواحد البلاصة وبغينا نشاركوها معكم دابا حتى غتشوفوها في الفيديو مفاجاه. ودينا معنا زهيره وماما وعمي مراد ضروري. وشكرا لكم بزاف، كنتمنىكم تتبعونا والله like و les j'aime والتعليق الزوينه. قولي لهم يدعيو معايا على هاد الفيزا تقبل لي انا مراد. كنتمنىكم تدعوا مع ماما تقبل لها فيزا وباش باش تخبزكم في الداليه الحرشه والملوي. عند عمي سعيد، راه مسكين مرحب بيا، الله يرحب به الخير. وكما مكبر بماما الله يكبر به الخير، وعمي مراد حتى هو مكبر بينا، شكرا ليه بزاف. امين. مرحبا عليكم. يلا زهره، زهره، يلا هضري. السلام متتبعين. وهضري، قول لهم في غاده. السلام متتبعين. غادي مع خالي سعيد. غادا عند خالك سعيد لفرنسا. ويلي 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 ويلي، وحنا دابا غاديين مع عمو مراد. شكون دايك بالطوموبيل؟ شكون اللي دايك بالطوموبيل دابا؟ مراد. قولي عمو مراد، عمي. عمي مراد. قولوا الله يخليك وليداتك. شك. شوفوا البوكوصه، شوف شوفوا البوكوصه كي دايره، شوف شوفوا الزين ديال مريم، شوف شوفوا الزين ديال العالم، شوفوا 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 شوفوا. يلا هم عليكم، ديري لهم قليل. وامي نعيمة، دابا عا قولي لي، دابا بنتك مشدودة في السجن وانتي كتقلبي خصك تمشي لفرنسا، حيت امي نعيمة دابا شتي ولاد خوك طلعوا لفرنسا، خصك ضروري طلعي لفرنسا. علاش ما مشيتيش في الاول؟ دابا شتي نجاة وشتي ديك وجه الدنجالات سميرة. بلاتي اخوتي غنعاود لكم على سميرة شنو دارت لختها. شتي هذيك وجه الدنجالة طلعت لفرنسا وشتي نجاة طلعت لفرنسا، امي نعيمة تا انتي خصك طلعي. ايوا سيري بعدا، سيري تحجي، سيري للحج، ماشي امي نعيمة لفرنسا، سيري للحج بعدا. سيري لا عندك شي ذنوب ولا عندك شي حاجة، سيري غسليهم يحيدولك. قالت لك بنتها مشدودة وقالت لك غتمشي لفرنسا، ودابا هاد بوخربة هاد سعيد هاد فرنسا انت اللي غيطلعك. وطلع بعدا عطاسيلتو، وطلع بعدا خالتو اللي دارت فيه الخير ورباتو وكبراتو، هذيك بعدا تا لا طلعها بعدا بنادم يقول راه طلع خالتو. انتي دابا ما كتجي ما والو امي نعيمة، وقلتي قالت لك خصك تمشي وتجلسي 20 يوم، ايوا نسيتي بنتك مريم. بالحق هذيك ماشي مشكل، هذيك تاني راها مسمومة ومكروهة، هذيك راه خوتي شحال القنوات مساكن اللي دات لهم فلوسهم. كاينه اللي كتجيب لها ال cadeau خوتي وتقول لها انا غندعمك وغندير لك وما كدعمهاش. وحده مسكينه جابتها دارت لها مسكينه هذيك الخيمة اللي دارت لها تما في داك الدوار، مرا مسكينه شارفه وكتعطيها مسكينه تملس وتعطيها مسكينه، نتوما شفتوها في الفيديو كتملس مسكينه ومرا كبيرة باش تدعمها، ما كانت لا تخلصها لا والو. هذيك رقيه الدريويشه مسكينه تاني شحال ضربت ديال تماره باش تدعمها، ما كديرش ديك الشي فابور، كدير تدعمهم فابور ودير الخير. لا خوتي، هذيك رقيه الدريويشه دوزت عليها مريم، لا هي ولا ام نعيمه. ام نعيمه تاني دوزت تاني على ديك اللي من تاونات، ما خلاتش تماره اللي ما عطاتهالهاش. هذاك الشي خوتي ما كيديروهش كاع، دابا طاسيلتهم وعائلتهم. هذيك رقيه الدريويشه مرت خالها ديال مريم، وكانت مسكينه خوتي تعطيها تماره تشطب وتنقل هذاك الحجر وتملس معاها. وما تخلي ما دير لها، وباقا لدابا باقا كيستغلوها. ملي كيجيو اخوتي يخملوا كيعطيو الخيمة ديال مريم تخملها، ويعطيو اخوتي هذيك ديال رجاء تاني تخملها. ايه اخوتي كيعطوها مسكينه تماره. علاش؟ على داك الدعم اللي دعموها. ما كيقولوش راه حشومه حتى حنا راه دعمونا الناس راه نديرو الخير، لا. هذيك المسمومه ديال مريم هذيك اخوتي، وباقا لدابا كيعطيو هذه تماره رقيه الدريويشه. باقا البدوية كما كانت بنتها مريم، عاود ناضت نعيمه تاني كتقول ملي كيجيو يخملو كيمشيو لعندها هي ولا ديك رجاء، كيمشيو لعند رقيه الدريويشه مسكينه، وتجلس مسكينه تسمح في ولادها وتجلس تخمل لهم. ايه ايوا سيري يا امي نعيمه، سيري لفرنسا، سيري فرنسا راه تقضيها في فرنسا. هذيك لا كنتي دايرة وراقيك وهذا، وسيري تمايا وياه غتمشي لتمايا شنو غتشوفي تما؟ غا نصارى اش غتشوفي؟ والو. كاين حتى شي حاجة كانت عندك شي خدمة تما ياه غتمشي تساري، سيري بعدا، سيري للحج، سيري بعدا للحج. سيري دايرة كاع فرنسا حيت مشاو ليها ولاد خوك. ايوا خوتي سمحوا لي خوتي، السلام عليكم خوتي وخواتاتي خارج المغرب وداخل المغرب. شكرا على اللايكات ديالكم، شكرا بزاف اخوتي، شكرا على التعليق ديالكم، شكرا على الدعم القناة، شكرا اخوتي، شكرا لكم بزاف. الله يعطيكم ما كتمناو اخوتي، والله يحفظكم وربي ويستركم. وهادي وغنعاود لكم اخوتي على هادي، على المسخوطه سميرة شنو دارت. كانت اخوتي عاد دخل اخوتي الحبس لاله حادة ام يونس، وعندك يونس حتى هو اخوتي. شوفوا شنو دارت. الا ما كمليش لهذا الهضرة هنايا في هذا الفيديو، عندي لكم فيديو اخر ونشرح لكم اخوتي. البارح ملي كانت الجلسة ديال سعاد ديال زينة المحارم اخوتي، اشنو دايرة في الشهادة الغداره سميرة اختها اخوتي. نهار اللي مشات شهدت، نهار الاول دايرة باللي شافت بنت ختها مع بواها في الدار ديال يونس، في الدار ديال بواه. قالت لهم تما رانا شفت بواها معاها. ها اخوتي، وبغيت نقول لكم واحد الكلمة خايبة ماشي مزيانه، ما بغيتش نقولها اخوتي، ما فيها ما يتقال. قالت لهم يا ودي انا شفت بنت اختي يسرى مع بواها ملي كانوا، قالت لك عاد هذا عاد الطريق ديالها عاد يونس، باغية تدخل يونس للحبس وباغية تدخل هذا قدور. ملي قالت الشهادة هكا راكو كانت ولات مشات، راه غيوليو يعيطوا ليونس ويعيطوا لباه ويعيطوا لمو ويعيطوا لخوتو. واش هاد السداري بوكريشه واش جا لعندكم هو وبنتو ولا لا؟ واش شفتوه مع بنتو ولا لا؟ كانت اخوتي عاد جر ومجرور هذيك المجرمة. ولكن سعاد مسكينه ما بغاش تكذب، قالت الحقيقة. قالت لهم انا ملي كنت، قالت لك كانت باقا مع الراجل ديالها، قالت لهم عمرني ما ولادي باتوا عند يونس. عا كذبت سميرة، هادشي ما كاينش. وهي نهار الاول كانت كتواصل مع القنوات كتقول لهم يا ودي راه هداك الشيء شفتو في داري، دابا ولات في ديال قدور.